أصبحنا وأصبح الملك لله. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا وميت مرحبا وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. كيفكن صبايا؟ شو الأخبار؟ طمنوني عنكن. إن شاء الله يا رب دائما بتكونوا بأحسن حال. اشتقت لكم كتير ورجعت لكم بفيديو جديد وتجربة ووصفة جديدة بفيديو اليوم. بالبداية خلونا نذكر الله ونصلي على النبي ونبلش بيومنا الحلو مع بعض. بسم الله به نبدأ يومنا ونستعين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وهالأجواء الشتوية الباردة بدها كاسة سحلب الواحد يشربها ويدفي قلبه، وخاصة إذا كان عنده مشوار برا البيت. فيلا انتوا بما انكم عم بتشوفوا الفيديو بالسهرة، قوموا جهزوا لكم فنجان قهوة وتعالوا احضروا وعطوني رأيكم فيه، وبتمنى منكم ما تنسوني من لايك والتعليقات الكتيرة. ربي يسعدكم جميعا. وبتمنى من كل صبية عم تحضر فيديوهاتي لأول مرة وحبتها وما كانت مشتركة بالقناة، فضلا ليس أمرا تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس على الكل حتى يصلك كل جديدة. حبيبات قلبي المتواجدين بالقناة، ما بدي وصيكم، عم بستنى اللايك والتعليقات من تحدياتكم الحلوين. الأجواء اليوم مغيمة وهوا، بس بما أنه يعني بإيدنا كاسة سحلب سخنة بتدفي القلب، حلوة القعدة بهيك أجواء. أخدتها وطلعت على البلكون، وبنفس الوقت قلت خليني أتفقد الزريعة. شفتوا صبايا من أيمت قلت لكم بدي أقصقصهم؟ والله لسه لهلأ ما أجا وقتهم، إن شاء الله بلكي هيك هالكم يوم منهمنا هم بنطلع على السطوح منقصقصهم كلياتهم ونعمل تكنيسة وشطفة للسطوح. شفتوا صبايا الزريعة اللي عندي بالصالون شلون صارت؟ على قد ما كانت حلوة وخضرة وهيك بلشت تكبر يعني وتتأقلم على جو الصالون عندي ببيتي القديم، سبحان الله أجاها هذا الناموس أو الباء. وقتها حطيت لها خل وحطيت لها سائل جلي. آخر الشي قلتولي حطي لها هالك لحتى يموتوا البقايات أو الحشرات اللي بقلبها. فعلا أنا يعني جبته من عند العربي واستخدمته، ما بقي ولا ناموسة ولا بقاي بقلب التراب. بس للأسف يعني الزريعة كلياتها شوفت عينكم، الورق تبعها بتحسوه هيك صفر واحترق، حتى الورقات الجداد اللي عم يطلعوا صفر ومحترقين. ويا صباح الخيرات، ويا صباح الأجواء الريفية، ويا صباح الخبازة وتقطيف الخبازة. تتذكروا الخبازة هداك اليوم شلون؟ شوفوا لي هلأ، حتى المدخل اللي كان هون ما شاء الله مسكر، والورق أو مو حتى الورق يعني كل الخبازة كبرانة وصايرة طويلة. خلينا نفوت ونشوف إذا مانا قاسية. بدي أطف شوي أعملها يا لنجي، والباقي بدي أعمله خبازة مقلاية يعني. شوفوا حجم الورقة ما شاء الله، على فكرة طرية كتير كتير، شايفين؟ أنا بدي أطف من هذا الحجم لليلنجي ما شاء الله. على الأغلب رح أطف هيك مثل هديك المرة، وروح على البيت الكبيرة اعملها يلنجي والصغيرة اعملها خبازة مقلاية، يعني هيك على طولي. شوفوا صبايا لوين صايرة الخبازة. آخ في هذا القريص من أول تقطيفة أبدا. هيك هدول حجم ممتاز وطرايا ما قاسيين. شايفين اللي جوا شلون بتكون ما أحلاها وشقد طرية؟ شايفين ما شاء الله. هلا هاي للطبخ حتى ما بتنقطع، يعني بتنقلع قلع على قد ما انا العواد تبعيتها طرية. للطبخ الافضل الصغار تكون اطيب، مثل ما بيقولوا طرية وغضة. هيك رح نقي هلا بقى الكبار وارجع لكم.
ما شاء الله على قد ما هي كبرانة الخبازة وطولانة بتحس الورق تبعها كلياته مشرط كأنه من الهوا من المطر ما بعرف. فدخلت لجوا لحتى هيك نقي الورقات الكويسات والكبار. يا سلام ولا بقت الورد، شوفوا لي ما أحلاهم. نرجع نطلع المحل ما دخلنا. خلصنا تقطيف خبازة، قالت لنا روحوا قطفوا شوية ليمون ومن هذا البرتقان اللي قلت لكم عنه بيصير للعصير اللي اسمه نانرج. قالت لنا كمان استوى روحوا قطفوا لكم شوي. فبس بقى بدنا نجيب كيس ونروح نقطف شوية نانرج شوية ليمون. شكلها ما شاء الله نانرج كلياتها مستوية، بما انه ما في حدا بقطف منها فكلياتها بتهر. هلا هي مقطفة، فرجتنا شقد مقطفة ما شاء الله. كأنه كلياتهم بتحسوهم جوا، شوفوا بقلب الشجرة، بما انه بقطفه من برا فالمستوي كلياته بقلب الشجرة. ما شاء الله شوفوا هدول شلون تحسون هيك مثل عنقود العنب متجمعين مع بعضهم. ما شاء الله على قد ما انهم مستويين، شوفوا مجرد تمسكوها هيك لحالها بتنقطف معاكم. شايفين ما شاء الله، حتى والله في منهم عم بهروا، شايفين. هلا طبعا اللي هروا كلياتهم من الليمون. خلصنا تقطيف النانرج، بدي روح اقطف الليمون بس على الاغلب عيلي ما رح وصل. امبارحة بعتت يزني قطف لي 4 ليمونات، قال لي كله عيلي وما بعرف شلون بدي اقطف. شايفين ما شاء الله الشجرة مليانة بس كله عيلي. والله ما بوصل ولا وحدة. انا وين والليمونة وين؟ شوفوا لي هذا القريص شلون صاير. هلا هون الدجاجات جوا، اتمنى جايبين لهم اكل، ما بدنا ندخل لجوا، ما رح اقدر اقطف ليمون. هلا هيك خلصنا تقطيف الخضرة، قلت له ليزن حطهم على البسكليت عشان ما نشيلهم. شوف علق البرتقان، شوف بنقطع الكيس اللي بيتعلق معه. ايوه يلا.
هلأ هون بعد ما خلصنا تقطيف الخضرة رجعنا على البيت. قلت أول شي خليني رتب الخبازة. بدي طالع الورقات الكبار لحتى أعملهم يالنجي، والورقات الصغار بدي أعملهم إنه خبازة مقلاية. هونيك قطفتهم كلياتهم وحطيتهم مع بعضهم. الورقات الصغار حاولت إني أقطفهم بعوادهم، بس الورقات الكبار يعني رح نشيل العود وقت اللي بدنا نساويهم يالنجي. مين منكم صبايا مجربة اليالنجي بالخبازة؟ تكتبلي وتعطيني رأيها فيه. بتتذكروا السنة الماضية أنا جربته معاكم صراحة، يعني على قد ما أكلكم طيب بيشهي القلب. لسه هالمرة طلع أطيب وأطيب. شايفين صبايا حجم ورقة الخبازة؟ يمكن هلا بتقولوا على قد ما انه الورقة كبيرة قد قاسية، بس عن جد صبايا ما شاء الله هالخبازة. يعني صح انا كان ببيت الضيعة يطلع عندي خبازة والورقة تبعيتها كبيرة وكويسة، بس ما أنا بهذا الحجم. لسه هالمرة كبرانة أكتر من المرة الماضية، بس على الأغلب يعني هي آخر مرة منقطف فيها خبازة. شفتوا يعني جاينا رمضان وصار أنا طبختها مرتين سواء مقلاية، وهلأ كمان بدي أعملها يالنجي، فبكفي. برمضان ما بعرف أنا ما كتير بطبخ هدول الطبخات اللي بيكونوا هيك تغميس بالخبزة أو زيت، لا منميل للشغلات اللي بتتاكل بالمعلقة. بقى إن شاء الله هيك لسنة الجاي رب العالمين أحيانا بنرجع بنروح على المزرعة ومنقطف خبازة مع بعض ومنطبخها. على فكرة في كتير صبايا قالوا لي إنه بيعملوا الخبازة لحشوة الفطاير، يعني مثل السبانخ، وقالوا لي كمان كتير طيبة. هلا بالنسبة لي أنا جربتها يالنجي من السنة الماضية وجربتها مقلاية، فعلا يعني الطريقتين بيشهوا القلب. يلا صبايا انزلوا هيك على الأراضي حواليكم قطفوا خبازة وقوموا اعملوها سواء مقلاية أو يالنجي. عن جد يعني طيبين وبيستاهلوا التجربة. هلا هون بعد ما طبقت الخبازة كلياتها فوق بعضها مثل اليبرق، قلت خليني اقص العواد لاني كتير طوال لحتى ما تعذبني بالسلق، بس كمان ما بدي اقصهم كلياتهم وقت اللي بدي اجي لفهم ما يكونوا الورقات ملزقين ببعضهم. لسه بتحسوا الخبازة وقت اللي بتسلقوها بتصير شوي لزجة اكتر من اليبرق، يعني بدنا نترك فيها العود شوي عشان ما تعذبنا وقت اللي نشيل الورقات. هلا هون بلشت بسلق الخبازة. هلا هي ما انه سلق، مجرد انه المي غلت، انا بس يعني نزل هيك الطبقة وغطسها بالمي وشيلن، ما بتحتاج اكتر من هيك. وخاصة اذا كانت طرية فورا بتلاقوها هيك دبلت وصارت ما احلاها. حطيت بس مي، حتى ما حطيت ملح ما حطيت شي ابدا، تغطيسة وشيلة، وهيك صارت عنا الخبازة بقى جاهزة لللف. والله شعور حلو انه الواحد يروح على المزرعة على البستان يقطف الخضرة يرجع على البيت يرتبهم يقوم يطبخن. عن جد يعني بيعرف حاله ايش عم بياكل، وغير هيك بتكون التجربة حلوة. لما رحت المرة الماضية قطفت قلت لكم عن جد كل ما بروح على المزرعة او بطلع بقطف ليمون او برتقان شقد بتذكر روتيني ببيت الضيعة. كنا نطلع على الحديقة نقطف الخضرة ونفوت على المطبخ بقى نشتغل فيها سواء للمونة أو حتى الطبخة اليومية. هلأ صحيح هو فيها شغل زيادة وشوية تعب، بس عن جد الواحد حلو بين كل فترة وفترة يعمل هيك شوية تغيير عن أجواءه. فهلأ بروحتنا على المزرعة عم نرجع شوي لأجواء بيت الضيعة. هلأ هون بلشت بتحضير حشوة اليالنجي. شفتوا صبايا حطيت شوية زيت زيتون، قطعت بصل، بندورة، فليفلة حمرة خضرة اللي بتحبوه. أنا ما كان بقيان عندي خضرة فحطيت حمرة. اليوم حطيت لها شوية جزر مبشور، كمان فرمت البندورة والبقدونس. بإمكانكم تحطوا لها شبت، كزبرة، نعناع أخضر، النكهة اللي بتحبوها بإمكانكم تضيفوها. حتى في كتير ناس بيحبوا يحطوا بقلبها بطاطا مبشورة على نفس مبدأ الجزر شلون أنا بشرته، بيحطوا كمان بطاطا، بيقولوا بيعطيها طراوة للحشوة بالأخير. حطيت شوية زيت زيتون، نزلت البصل والفليفلة والجزر قليتهم كتير منيح، بعدين نزلت فوقهم البندورة. بدي اقلبهم هيك تم تقليبة، وبعدين بقى بدي نزل فوقهم الرز المنقوع والمغسول. هلا هون بعد ما تقلت عندي الخضرة عصرت لها الليمون وبدي نزل فوق الرز. هلا بقى بدنا نحط البهارات اللي بحطها انا لليالنجي هي بس ملح، عصير ليمون، زيت زيتون، دبس رمان، وشوية قهوة. اذا ما كنت حاطة نعناع اخضر بحط نعناع ناشف، ما بحط نوع بهارات تاني ابدا ابدا. يعني طيبة اليالنجي والنكهة المميزة اللي فيه هي طعمة الخضرة
البصل مع النعناع مع زيت الزيتون، ما بدنا نحط بهارات تانية نغطي على هدول النكهات. هلأ هون بعد ما حطيت المكونات كلياتهم بدي اقلبهم كم تقليبة واتركهم بقى لحتى يبردوا. بدي انزل فوقهم البقدونس، ما بدنا نحط البقدونس والخلطة سخنة لحتى ما يسود معنا. تعالوا احكوا لي صبايا اذا بتعملوا خلطة اليالنجي مثلي مطبوخة او بتعملوها يعني الخضرة بدون طبخ. هلا هو مو طبخ، شفتوا مجرد انه بس قلينا البصل والجزر والفليفلة، نزلت البندورة فوقهم، بس من انه هيك تقليبتين مع بعض نزلت الرز وطفيت الغاز. ما بعرف، لقيت هاي الطريقة كتير اطيب من انه تكون الخضرة مثل ما هي بدون طبخ. اليوم متأخرة بقهوتي شوي، لا والله مو شوي، شويتين. هون تقريبا كانت الساعة 3 ونص العصر. والله على بين ما فقت وخلصت هيك حوزة البيت ورتبت أموري كلياتها، استنيت ابني لحتى أجا المدرسة، رحنا على المزرعة قطفنا الخضرة وجينا. على بين ما رتبتن وجهزت الخلطة وهيك صارت تقريبا الساعة 3 ونص وأنا ماني شربانة قهوة. يلا قلت كمان خلينا نتعود، بكرة جايينا رمضان، وخاصة اللي بيكون متعود على شرب القهوة أول ما يفيق من النوم، عن جد شقد بيتعذب هيك أول كام يوم. فقلت يعني كل يوم منأخرها شوي لحتى نتعود عليها إن شاء الله. فهون جهزت قهوتي وجهزت الخبازات اليالنجيات وقعدت قلت خليني لفن هون واتسلى شوي بالتلفزيون. قال أول ما رتبت الخبازة قلت والله ما شاء الله الكمية بتعمل لي يمكن 5 طبخات على قد ما أنا كتيرة، بس خليني فور عليها كلياتها مع بعضها، وإذا زاد يعني بحطه بكيس وبحطه بالفريزر. ونقعت 3 كاسات رز وبلشت اشتغل فيها. ما شاء الله يعني تقريبا لفيت تلتين الرز، يعني تقريبا لفيت صحنين من هاد، وباقي عندي صحن. خلصت الخبازة حطيتها والله بالبراد بقى، ما بعرف بطالع شوية يبرق بكرة بطبخهم، لا برجع بقطف خبازة وبعملهم، ما بعرف. على فكرة أغلب الأحيان وقت اللي بساوي يلنجي بساوي محشي هيك يعني ما بعرف عير. قلت لكم في ناس ما شاء الله بتطلع هيك على الكوسايات على الباذنجانات بيقولوا هيك كمية الرز بتكفيهم. أنا بتلاقوني يا بيزيد عندي شوية رز يا بيزيد عندي كوساية باذنجانة بدون حشوة دائما هيك، بس إنه يزيد كل كمية هالرز لا والله ما صارت معي. لا والأحلى من كل هاد بعد ما خلصت وهيك رتبت الطنجرة، هلا هي كمان صراحة تعبت لتمها، يعني ما كان فيني أحط أكتر من هيك. اتذكرت انه في عندي سلق بالثلاجة، لو اني مطالعة هيك بقت السلق ومغطستها بالمي ولاففتهم كان والله طلعوا بشهوا القلب. بس سبحان الله احيانا الواحد ما بتخطر على باله او بتروح عن باله الشغلة لبعد ما يخلص. شايفين هلا هون بعد ما خلصت لف الخبازة رتبتهم بالطنجرة، حطيت تحتهم شوية بطاطا مع شوية جزر. هلا بقى بدي احط لهم عصير الليمون، دبس الرمان، زيت الزيتون والملح، وبس بقى بدي اغمرهم بالمي واتركهم على نار هادية. تقريبا اخدوا معي ساعة وربع ساعة وتلت كانوا مستويين ودايبين. يعني على قد ما بيكون اليالنجي اليبرق طيب ودايب، عن جد هدول نكهتهم لسه اطيب واطيب، بتلاقوهم بيستووا اكتر من اليبرق وبيدوبوا اكتر من اليبرق. هلا المعروف انه اليالنجي ما بيتاكل الا بارد، والله انا عم بشتغل على هذا الاساس، يعني تاخرت على بين ما خلصت تجهيز فقلت يلا هلا هيك بطبخه وبتركه بالمرقه تبعيته لتاني نهار هيك بيطلع منغنى وغير شكل. والله على بين ما جهزت الطبخة استوى اليالنجي وطفيت الغاز عنه. ريحته لحالها بتشهي القلب. ما قلت لكم صبايا انا حطيت له الفلفله الحمراء بالبذر تبعه والعروق لحتى يعطي نكهه حدوديه. فقلت خليني طالع حبه دوقه شوفه مستوي ما انه مستوي. طلع مستوي ودايب، فقلت لحالي بما انه مستوي وسخن خليني هيك حط لهم كم حبه يدوقوا يعني ويعطوني رايهم فيه، على اساس والله انه بدنا ندوق يعني كل واحد حبتين حبتين. الله وكيلكم صحن ولا صحن تقريبا أكلنا نص الطنجرة، وهذا اللي بقي منه لتاني نهار. هلأ أنا تركته مثل ما هو بالطنجرة تبعيته بالمرقة تبعيته، وتاني نهار قلبته وطلع معي بهذا الشكل. دائما اليالنجي حاولوا انكم ما تكشفوه بعد ما يستوي، وخاصة يعني هو سخن هيك بيحافظ على لونه الأخضر وما بينشف معاكم. هلا يمكن الواحد لما يسمع يالنجي وخبازة يستغرب يقول انه شلون بدها تطلع النكهة. انا مثلكم بالبداية استغربت يعني، بس عن جد لما جربتها كانت ولا اطيب من هيك. فبنصحكم تجربوه وتعطوني رأيكم فيه. اليوم طبختنا طبخة الكسلانين او المستعجلين، بما انه قضينا يومنا بين المزرعة وبين لف اليالنجي وشغل اليالنجي وحوصة البيت، يلا منروح على اسهل طبخة اللي هي مفركة البطاطا او الرز ببازلاً. اليوم كانت طبختي رز ببازلاً، بالعادة أنا بعملها بلحمة ناعمة، عن جد يعني بتلاقوا هاي الطبخة على قد ما أنا طيبة بس ما بتاخد معاكم ربع ساعة بتكون جاهزة وما أحلاها. اليوم عملتها بلحمة شقاف أو راس عصفور. سلقت اللحمة أول شي
وبعدين قلبت اللحمة بشوية سمنة مع البازلاء. كنت ناقعة الرز غسلتهم ورتبتهم فوق بعض. أحيانا والله بحركهم، يعني إنه بتنخلط الرز والبازلاء واللحمة مع بعض، وأحيانا بعملهم هيك مثل المقلوبة. والحمد لله رب العالمين على هالنعم. الله يا رب هيك يدومها علينا وعليكم ويحفظها من الزوال. ولهون بكون وصلت معاكم بالفيديو لنهايته. ان شاء الله يا رب تكونوا انبسطتوا واستمتعتوا وانتوا عم تحضروا فيديو اليوم، وانتظروني بإذن الله بفيديو جديد بروتين جديد. على خير وهداة بال. بحبكم كتير وتصبحوا على ألف خير.